والسرور. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحيحه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واحسن الاحوال ان شاء الله، وتكون اموركم هانيه وتكونوا بصحة جيده. انا 6 ديال الصباح وانا فايقه. نعست بكري البارح، كنت مدقدقه بالتقل اللي كنت نهز. فقت مع 6 ديال الصباح، تخشيت تحت الدوش سخون، برد ليا عظامي وظهري، كان ما نقولش لكم. المهم الحيوية والنشاط اختي، انها حركات يدوية بسيطه. كنت تخشاو تحت الدوش، كنديروا الخرقة والصابون، كنغسلوا الشعير، كنشفو، نشفتو غير بالسوشوار، واخا غسلتو غير البارح وعاودت غسلتو اليوم في الصباح، حقاش بغيت نخوي الماء على ظهري، قلت ضروري خاصني نخوي من الراس على الظهر. المهم نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في العشية غادي تكون واحد الحاجة مهمة غادي نقولها لكم بالنسبة للبنات اللي مهتمين للربح. كاين واحد الحاجة ما عمرني ما درتها، كانت المرة غادي نديرها معكم. المهم حنا غاديين ايكيا، بغينا نشريو شي تخربيق خاص للدار، وبغيت نبدل الوسايد لحقاش قدامه الوسايد ديال السرير، بغينا نجيبو وسايد اخرين، وبغا نشري معالق وواحد الكيسان وواحد التخربيق وواحد الفازات وواحد النبتات. المهم تخربيق وصافي، خسر الفلوس، ما خاصني والو ولكن خاصني نمشي نخسر فلوس. المهم الغزالات ديالي، تهلاو في راسكم ونتشوفوا. Hallo جوليا. شوفوا، بغيت ندير انا بحال دوك الامهات اللي تيتهلاو في البنيتات، تيصايبوا الضفيرات. ساعاتي ما عرفتش، خربقت ليها مسكينه. انا راه تيقول لي واحد الراس نقرج ليها هاد الشعر، ندير لها شي كاريه تكون هي هذيك. كاين با تيقول لي والله ما تقيسي ليها شعرها، شعرها ودنيها. ودنيها كنا دايرين لها الحلقات وضروها، قال لك ما تقيسيش ليها ودنيها، ما ديريش ليها الحلقات. Ja، -4 Grad، 4 درجه ديال البرودة اختي في المانيا. الشتا كتصب والجو ما نقولش لكم، ما عندناش حس فصل الربيع. كاينه الخضوريه ولكن ما كاينش لا شميشه لا والو، الجو كئيب جدا جدا. Sinceramente, cuando, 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 cuando piango. ناري شحال ديال النوبة اللي بغى ياكل في ايكيا، الدنيا عامره. Aufstehen. Hey, was ist das? Ein Schildkröte. Der Boden. Hi, Schatz. الغزالات ديالي، ماشي المغرب. البنات اللي تيقولوا لي اكرام المفاجاة هي انك غادية للمغرب، ماشي المغرب، مفاجاة لكم نتوما، ما عندها حتى علاقة بيا انا. غنمشيو نتعشاو، مورا العشاء غنقول لكم اشنو كاين. Hi جولييتا. A, B, C, D, E. قالت لكم شوفوا القمره، شوفوا la luna. كي الغزالة ديالي، جيت من العشاء وبدلت عليا، طلقت شعري وعكرت باش نقول لكم على اشنو هي الحاجة الزوينة اللي مخبيه لكم. المهم غادي ندير reel وغادي نحطو باش الناس اللي ما شافوش ستوريات يشوفوا ال reel. عندي لكم واحد المفاجاة زوينه، هي ان الشركة ديال Golden Curl سمعات ليا وعطاتني الامكانية انني ندير لكم مسابقة فيها ثلاثة ديال الفائزات. الفائزه الاولى غادي تربح معايا 500 اورو، هي في يدي، انا اللي غنتكلف بالارسال وغنتكلف بكل شيء، 500 اورو، وغتربح les plaques gold. الفائزه الثانية غادي تربح les plaques بال vapeur الواعرين الزوينين. والفائزه الثالثة غادي تختار حاجة هي اللي بغات من les plaques، اما ال gold اما ال rosé اما ال silver ولا ال boucleur اللي عجبها. المهم هذه هي المفاجاه. تابوناو في الصفحة ديال Golden Curl و Golden Curl Maroc و Golden Curl Paris، وطاغيو ثلاثة صحاباتكم في ال reel. في ال reel بزاف ديال البنات شراوهم، بزاف بزاف ديال البنات شراو Golden Curl وفرحانين بال résultat، وكيعطيو نتيجة زوينة وكيعطيو الشعر مسبسب وخفيف وزوين. المهم plaques اللي قادرة تشريهم تشريهم البنات، لحقاش على ضمانتي شي حاجة زوينة بزاف وما كيحرقوش لينا الشعر، ومصاوبين من واحد la pierre précieuse، واحد الحجرة spéciale، المعدن ديالها اللي ما كيحرقش ويدقدق الزغبه. المهم البنات، 500 اورو تكلفت بها انا، ما بغيت نكلف بها حتى واحد، قلت انا اللي غنتكلف، لحقاش انا غندير السحب في live وغنتكلف، والبنت اللي جات فيها الحظ غادي نرسلهم ليها. طبعا ماشي غنرسلهم ليها في شي وكاله، غنرسلهم ليها من ال compte ديالي في Tap Tap Send، بطبيعة الحال هي اللي كنرسل بها الفلوس، ماشي غنرسل مع شي حاجة اخرى، وتستسلمهم في اي وكالة Cash Plus ولا Wafacash. المهم دخلوا عند Golden Curl Paris. و Golden Curl Maroc. وفي ال reel طاقيو ثلاثة صحاباتكم، لحقاش من تما البنات قد ما طاقيتو البنات كثر، قد ما تتكون الربح اكثر امكانية انكم تربحوا. طاقيو صحاباتكم، ثلاثة صحاباتكم، طاقيوهم في ال reel اللي غادي نحط. باقا ما حطيتوش، انا غنحطو دابا. المهم كنتمنى هاد.